شيء يشرب. طبعا هذا السؤال بالفعل يطرح: لماذا لم ينصر الصحابة الزهراء عليه السلام؟ ولماذا لم تجد لها ناصرا ولا معين؟ هذه قضية تحتاج تفصيل. الصحابة المؤمنون الخلص الصادقون لم يكونوا في المدينة. أصلا ما كانوا. أين كانوا؟ خرجوا في جيش أسامة، ولم يبقى في المدينة إلا الثلة المنافقة التي تخلت عن جيش أسامة، أو الذين أمر رسول الله صلى الله عليه وآله ببقائهم. وهؤلاء لا يكفي أنهم تخلفوا عن جيش أسامة، بل طعنوا في إمرة أسامة، والنبي صلى الله عليه وآله عاتبهم وقرعهم، بل روي أنه لعنهم. ما كانوا موجودين. وأسامة بن زيد لم يعلم لا بموت النبي ولا ببيعة السقيفة ولا بالهجوم على دار الزهراء إلا بعد أن جاءه كتاب فتحه فقرأ من خليفة رسول الله أبو بكر ابن أبي قحافة إلى أسامة بن زيد. الخبر الأول المصيبة ما هو؟ أن النبي توفي. الخبر الثاني أنه أحسنت تقمصها ابن أبي قحافة، لأن أسامة كان في منطقة اسمها الجرف، وهذه المنطقة بعيدة عن المدينة نسبيا. ماذا فعل أسامة؟ ترك الجيش معسكر ورجع للمدينة مباشرة. أين ذهب؟ إلى بيت أمير المؤمنين. سأل أمير المؤمنين، قص له ما جرى. هذه قضية ما تعرفوها. حصل كذا وكذا وكذا وكذا. أسامة قال له: أنا الآن أرجع، تعطيني إذن أرجع وأدخل بالجيش المدينة، ساعة واحدة بعد شنو؟ أنظفها المدينة. شوف رقي أمير المؤمنين عليه السلام، شوف الموقف العلوي العظيم. قال: لا أكون أول من بدل سنة رسول الله. ليش؟ لأن غاية أسامة عقدت لحرب الروم، وعقد النبي الراية بيديه الشريفتين. أمير المؤمنين قال: لو قلت لك ارجع بالجيش للمدينة أكون أول من بدل وغير. قال: لا. قال: تقبل بهذا؟ قال: أقبل، ولا أكون غيرت سنة رسول الله. فلذلك جل الصحابة المؤمنين كانوا خارج المدينة. أما باقي الصحابة الموجودين في المدينة سواء كانوا من المهاجرين أو من الأنصار فوقعوا تحت سيطرة وسلطة قبيلة اسمها بنو أسلم، الذين حملوا السيوف والعصي وأجبروا الجميع على البيعة. ومن الصحابة الذين سعوا لنصرة الزهراء زبير بن العوام وكسر سيفه. سلمان بشيبته كان من المدافعين على بيت علي ووجئت رقبته. وغيرهم لعله 5 أو 6 صحابة وقفوا مدافعين، ولكن القوم كما يقال الكثرة تغلب الشجاعة.